الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الهادي الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم ارزقنا الفقه في الدين، وارزقنا العمل بما نتعلم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل ما نقوم به خالصا لوجهك يا رب العالمين، وتقبل منا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في هذا المكان المبارك في بيت من بيوت الله، نتدارس حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم ندرس شيئا من شمائل النبي صلى الله عليه وسلم، ونتعرف على شيء من سماته وصفاته الخلقية والخلقية. ولا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم صاحب أعظم منة من البشر على البشر، إذ أنه صاحب فضل عظيم على البشرية بأسرها. هو الذي بعثه الله سبحانه وتعالى فاستخرج العباد به من الظلمات إلى النور. كانت الأرض تميد بالظلمات قبل بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الناس كلهم كانوا على ضلالة. إن الله اطلع على أهل الأرض فمقتهم، عربهم وعجمهم، إلا فئاما من أهل الكتاب، يعني ممن كان على التوحيد. ثم أراد الله أن يستنقذ البشرية فأرسل إليهم محمدا صلى الله عليه وسلم، وأنزل عليه أفضل كتبه، فكان هذا القرآن العظيم كلام الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه. كانت بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم هي المنقذة للبشر من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، كما قال ذلك ربعي بن عامر رضي الله عنه حين وقف بين يدي رستم قائد الفرس، وذكر أن الله عز وجل ابتعث نبينا صلى الله عليه وسلم، ابتعث منا رجلا نعرف صدقه وأمانته فدعانا إلى الله عز وجل فاتبعناه، ثم ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. كان الناس يعيشون قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم كالبهائم، لا قيمة لهم، كفار يعبدون الأوثان ويسفكون الدماء وينتهكون الأعراض، تسود فيهم شريعة الغاب، البقاء للأقوى. وهذا الذي ذكره جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه حين وقف بين يدي النجاشي، حين خرج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرين من مكة إلى الحبشة، وأرسلت قريش وفدها لتسترد المهاجرين إلى مكة، فخرج الوفد المكي وعلى رأسه عمرو بن العاص رضي الله عنه قبل إسلامه، وطلبوا من النجاشي أن يسلم إليهم المسلمين، فاستدعى النجاشي أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان على رأسهم جعفر ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألهم عن النبي صلى الله عليه وسلم وعما جاء به، فقال فيما قاله جعفر: أيها الملك، إن كنا أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونقطع الأرحام ويأكل القوي منا الضعيف. شريعة الغاب، يأكل القوي منا الضعيف، حتى ابتعث الله عز وجل منا رجلا نعرف حسبه ونسبه وصدقه وأمانته الحديث. إذن كان الناس على هذه الحال التي ذكرها جعفر رضي الله عنه، حتى بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم بهذا الهدى والنور، بهذا الدين الحق الذي ارتضاه الله عز وجل لعباده، فهدى الله عز وجل من شاء من خلقه، فانقلب أولئك البشر الذين كانوا يعيشون في جاهلية جهلاء. كان أحدهم يدس ابنته في التراب،
كان أحدهم يصنع الصنم من التمر فيعبده، فإذا جاع أكل إلهه الذي كان يعبد. فانقلب أولئك القوم إلى خيرة خلق الله سبحانه وتعالى وخيرة عباد الله، صاروا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صاروا حاملي لواء الدعوة ينشرون دين الله سبحانه وتعالى في أقطار الدنيا. أولئك البشر قلبهم الله عز وجل بهذا الهدى الذي بعث به محمدا صلى الله عليه وسلم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ذاك الإنسان الذي هو صاحب أعظم منة من البشر على البشر، ولذلك كان له الفضل العظيم الذي كان حبه إيمان، بل لا يكمل إيمانك حتى يكون هو صلى الله عليه وسلم أحب إليك من نفسك، من والدك، من والدتك، من ولدك، من الدنيا بأسرها. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. فكان النبي صلى الله عليه وسلم الذي له ذلك الفضل العظيم، الذي لولا الله ثم هو لما كنا مسلمين، لولا الله ثم محمد صلى الله عليه وسلم لما كان الناس مسلمون. نعم الفضل كله لله، لكن النبي صلى الله عليه وسلم هو السبب، والله إذا أراد شيئا هيأ له أسبابه. الله خالقك، لكن الله حين أراد أن تكون موجودا بين الناس هيأ لوجودك أسبابا، وهما والداك. فكان سبب وجودك أن تزوج أبوك أمك، فكنت أنت. من الذي خلقك؟ الله عز وجل، لكن الله جعل أبويك سببا لوجودك في الدنيا. كذلك الذي هدى هو الله، والذي أرسل بالرسالة هو الله، والذي أنزل الوحي هو الله، لكن النبي صلى الله عليه وسلم هو السبب. ولذلك أغلق الله طرق الجنة، لا سبيل إلى الجنة ولا طريق إلا طريق واحد، وهو طريق محمد صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. إذن لا سبيل إلى الوصول إلى الجنة إلا من خلال منهاج محمد صلى الله عليه وسلم. كل من أراد أن يصل إلى الجنة على غير منهاج رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه يضل. بعد بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا سبيل إلى الجنة إلا باتباع محمد صلى الله عليه وسلم. والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا لما وسعه إلا أن يتبعني. لو كان موسى حيا لما وسعه أن يخرج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم. لو كان إبراهيم حيا وأدرك بعثة النبي صلى الله عليه وسلم لما وسعه إلا أن يتبع محمدا صلى الله عليه وسلم. لو أدرك آدم أو نوح أو هود أو صالح أو موسى أو عيسى أو إبراهيم أو أي نبي من الأنبياء، لو أدركوا محمدا صلى الله عليه وسلم لما وسعهم إلا أن يكونوا من أتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد أخذ الله العهد بذلك على الأنبياء، كل الأنبياء من لدن آدم إلى عيسى، والعهد على الأنبياء عهد على أممهم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين، ميثاق غليظ أخذه الله على الأنبياء، وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. من؟ محمد صلى الله عليه وسلم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. توكيد بعد توكيد، توكيد بلام القسم الموطئة للقسم وبنون التوكيد الثقيلة: لتؤمنن به ولتنصرنه. هذا الميثاق أخذ على كل الأنبياء، أنهم إن أدركوا محمدا صلى الله عليه وسلم أنهم يؤمنوا برسول الله صلى الله عليه وسلم ويتركوا شرائعهم ويقتادوا لشريعة محمد صلى الله عليه وسلم وينقادوا لشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. لتؤمنن به ولتنصرنه. قال: أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا: أقررنا. قال: فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. هذه منزلة محمد صلى الله عليه وسلم.
سبب سعادتك في الآخرة. لو سألتكم لماذا افترض الله عليك بر والديك؟ لماذا أنت تحب أباك؟ لماذا أنت تبر والديك؟ تقول لأنه سبب وجودي في الدنيا، وهو كذلك. أبوك كما سنبين إن شاء الله إذا قرأنا بر الوالدين، والداك سبب وجودك في الدنيا، إذ أنه لولا الله ثم والداك لكنت عدما. إذن كل نعيم أنت فيه لوالدك فضل عليك فيه. حتى كوب الماء الذي تشربه وتلتذ به، اعلم أن لوالدك فضل عليك في هذا الكوب الذي تشربه. لما؟ لأنه لولا الله ثم أبواك لما ولدت، لما وجدت. ولو كنت غير موجود ما تمتعت بهذا الماء الذي تشربه، ما تمتعت بهذه الفاكهة التي تأكلها. أنت تتلذذ بهذه الفاكهة لأنك موجود. من سبب وجودك؟ أبوك وأمك. إذن لهما فضل عليك في هذا الطعام الذي تأكله. في النوم الذي تنامه وأنت على فراشك تلتذ بالنوم، تذكر أن لوالديك فضل عليك فيه. حين تلتذ بزوجك على فراشك تذكر أن لوالديك فضل في هذه اللذة التي أنت فيها، إذ أنه لولا الله ثم والداك لكنت عدما، ولو كنت عدما ما تلذذت بهذه اللذة. لكن هذا الفضل لوالديك دائم أو منقطع؟ هذا النعيم الذي تعيشه بفضل الله أولا ثم بسبب أبويك، هل هو دائم أو منقطع؟ هذا منقطع، ستموت يوما. لكن نعيمك الذي في الآخرة سينقطع؟ لا ينقطع. من سببه؟ تدخل الجنة بفضل الله أولا وآخرا، ثم باتباعك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. تدخل الجنة بفضل الله أولا وآخرا، ثم باتباعك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن سبب نعيمك في الجنة بعد فضل الله عليك هو محمد صلى الله عليه وسلم. فضل أبويك منقطع وهو نعيمك في الدنيا، ومحمد صلى الله عليه وسلم سبب نعيمك في الجنة لا ينقطع، عطاء غير مجذوذ. ولذلك كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الفضل العظيم عليك. استنقذنا الله به من الظلمات إلى النور، استنقذنا الله به من الظلمات إلى النور. ولذلك أوجب الله علينا حبه، حب عظيم يزيد عن حب الأب والأم والأخ والنفس. حبه بعد حب الله سبحانه وتعالى. أعظم محبوب عندنا على الإطلاق الذي يحب لذاته هو الله سبحانه. لا نحب أحدا كحبنا لله، ولا حتى النبي صلى الله عليه وسلم، ولا غير النبي صلى الله عليه وسلم. حبنا لله هو الحب الأعلى الذي لا يساويه حب، بل حب أي محبوب كحب الله شرك. قال: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. إذن حبنا لله أعظم حب لا يساويه حب. وإن أحببت محبوبا كحبك لله أشركت. لكن بعد الله أعظم محبوب من البشر من الخلق هو محمد صلى الله عليه وسلم. فينبغي علينا معشر المسلمين أن ندرس شمائل النبي صلى الله عليه وسلم، وأن ندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن ندرس سنة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى نعرف ما الذي أمرنا به فنقتدي، وما الذي نهانا عنه فنجتنب. أنت كيف تعرف ما الذي طلب منك النبي صلى الله عليه وسلم فتفعل، وما الذي نهاك عنه فتجتنب؟ إلا إذا قرأت سنته، إلا إذا تعلمت سنته فتعرف ما أمرك به فتفعل، وما نهاك عنه فتجتنب، لتكون طائعا لله. لأن الله يقول: وما آتاكم الرسول وما نهاكم عنه. لا يمكن أن يكون هذا إلا إذا تعلمت سنة النبي صلى الله عليه وسلم، إلا إذا تعلمت سنة النبي صلى الله عليه وسلم.